شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre ville؟ هذيك هي عشت ما صدقتنيش جبت روحي. شبيك لبيك اي جلهوني. السلام عليكم. ما خفتش؟ الجن بتاع علاء الدين خرج لي في سبقة السجابة. السلام عليكم جن. انا جن، اتمنى اي حاجة نحققها لك. اي حاجة صاحبي، اي حاجة. لحظة بركة نجبد ورقة. كتفكات نحب اشد واحدة خاطر عندي برشا كتفكات قدام. شنو ياخر نحب نبدل صوبية كرهتها، donc مرأة ما تكلمش برشا، ما تحكيش برشا، وترضى ترضى شوية فلوس، مش لازم برشا فلوس. شنو ياخر؟ دار، أنا عندي زوج دار في ال lac، أما نحب دار أخرى في ال lac. C'est bon كهو. هذوما برشا عليا. سيبوني الورقة، عندي حل آخر. أنا بصراحة يقولوا لي أنت كذاب تشنو الكذب. قلت لي عندك زوز ديار في ال lac واربع كراهب كتفوكات ودرا شنو، انت تحب تولي ما عادش تكذب؟ تعرفش كيفاش؟ هاتوني الورقة تنعمل المستحيلات ونجيبهم لك الحكاية هذي كل. قالوا تحب تنحي الكذب. اش معناتها نكذب؟ يا جن جبت روحك يا جن، ما فهمتش حتى شنو نحبش تكون. السلام عليكم. شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre ville؟ هذيك هي عشت ما صدقتنيش جبت روحي.